बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हदीस शरीफ का मफ़हूम है, जो शख्स सुबह के वक़्त ये कलमा पढ़ ले शाम तक उसे कोई मुसीबत नहीं पहुँचेगी। तो आइए ये कलमा आज हम सीखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा। अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंत अलैका तवक्कलतु عليك توكلت وأنت رب العرش الكريم وأنت رب العرش الكريم اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش الكريم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلا بالله العلي العظيم اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش الكريم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما وأن الله قد أحاط بكل شيء علما أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت ومن شر كل دابة أنت
آخذ بناصيتها آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم إن ربي على صراط مستقيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم